ضيوفنا من محافظة ميسان العراق الذي نسمع أنينه كل حين كل صباح ومساء. يحمل شهادة الماجستير من جامعة ميشيغان العربية الغربية كلمازو في الأدب الإنجليزي والإبداعي، وشهادة الدكتوراه في الأدب الإنجليزي الأمريكي واللغة الفرنسية من كلية اللغات في بغداد، ودكتوراه في الأدب العالمي والكتابة الإبداعية من جامعة إنديانا. كتب ونشر أغانا لوردة الصباح وعن حنينه لشمس العراقي، مطاردا خيوط الشمس في 5 أعوام من المنفى، ومعه مناديل وحلوى للفرح القادم، وقد ظل رفيقه وطن الدموع. كما كتب لليالي النبيذ والأرق ولأفياء وظلال في 4 أعوام من المنفى، والعديد من الدواوين والكتابات التي ستصدر قريبا من إبداعه مع الشاعر الدكتور قحطان المندوي. وهذه العناوين هي عناوين دواوينه. أهلا بك دكتور، المنبر لك. مساءكم والسلام عليكم. تقصد لو أخذ 4 عقود من المنفى وليس 4 سنين من المنفى. أعطاكم مقطع من قصيدتي لحنين لشمس العراق، وعندي قصيدة أخرى مناسبة. يبدي برازك من عاداك يا وطني، يبدي برازك من عاداك يا وطني، يا منبع الفكر والأخلاق والسنن. يبديك من ضر غصنا منك في عمد، أو مس ماءك في سوء وفي ضغن، وكل فج ومبوء ومنفصم، من أشعل الحقد بالنعرات والفتن. الشمس أنت عداك الأرض آسنة، ثم انتفاع الورى بالقاحل الأسني. يا نفحة السعد، يا نخلا ولهت به، يا نور عيني وشعري، يا لظى شجني، قدست حبك مصطوبا على أمل، وفي هواك جفتني لذة الوسن. يا زفة العرس والمنكوب مطربها، هذا سالم المنكوب مطرب شعبي، ما سامعين به؟ سلمان المنكوب. يا زفة العرس والمنكوب مطربها، يشدو فيمحو الأسى عني ويسعدني. يا خبز أمي ويا خلخال رعية كردية في ربع بخال تسحرني. يا رتفة ريفية سمراء مبهمة، تخال في مشيها حورية جنني. يا خسر مخطفة لولا الحياء بنا، زرحت ولد الصبا في طيلها الذي. يا سدرة النفق، يا عودة ودالية، يا نكهة الطلع، يا رمانة الغصن، يا ثور صابر بقلب الهور، توقظ بي عار الوضيع الذي بالهور عيرني. هذا المقدم خالد أحمد الدخيل لحاكمني ودبلتي. يا ثور صابر بقلب الهور، يوقظ بي عار الوضيع الذي بالهور عيرني. أنا ابن هورك لا خبا ولا خجلا، فذكر الزور والخريط يذكرني. ودي أنا ابن هورك لا خبا ولا ملقا، فذكر الزور والخريط يذكرني. ودي رجالك شحوا، نصفهم ذمم ونصفهم يرعوي باللحد والكفن. 60 مجدبة أنت لبطشهم، لم يخجلوا أو يراعوا حرمة الوطن. إدراقهم راح لحن نازي، فأرقصهم كرقص فاعلة في عرسها المجني. وما يزالون حمقى في جهالتهم، مستهترين ومجبولين من عهني. لا يأمنون مغيثا يستجير بهم، وجلهم فاسد أو غير مؤتمن. مسعورة وردت تلك الضباع كما مسمومة، شغفت بالقتل والإحن، وللكلاب وفاء يستحي خجلا منه الحياء ويستحصي على المنن. صف من أي كهف أتوا،
من أي سافلة سفوا حليبهم يا خسة اللبن ألف ونصف وما زالوا بجهلهم يسعون للقتل ذات الله والوثن عصوا نداء الذي أوصى برحمته وخالفوا ما بشرع الدين من حسن كيد الجبان وإن أقوت جريمته لا يحصد الند غير العار والدرن عش يا عراق فهم موتى وأشجعهم لا يرتقي شسع نعل تالف عفني يبديه كل الذي عاداك يا وطني يا منبع الفكر والأخلاق والسلم.